السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيوات وصفات الأم المغربية. كنرحب بالجميع دائما. مرحبا بكم وجمعة مباركة وإن شاء الله أيام الله كلها مباركة على الجميع بالصحة والعافية والهناء. نحاولوا نركزوا مع شي أمور اللي تخلينا بصحة جيدة. ليس فقط الأكل، فالعامل النفسي عنده واحد دور كبير باش تكون عندنا الصحة ديالنا على أحسن ما يرام. إذن بالنسبة لليوم واحد الوصفة إن شاء الله بحول الله هي طبيعية دائما، واللي الطلب عليها كتار. علاش؟ لأنه احنا كنلاحظوا مؤخرا الناس اللي كيعانيو منها كتار. غادي تشوفوا كيفاش أنا الناس اللي كيعانيو منها في تزايد. وهذا الشيء هذا شنو راجع؟ علاش راجع؟ التقلبات الجوية، وكذلك التلوث اللي موجود في الجو، ألا وهي الكحة الجافة أو السعال الجاف. إذا نحضروا الوصفة أولا، هي إن شاء الله بحول الله نافعة. كناخذ كأس حليب فئة 250 مليلتر، ربع لتر حليب. كنوضعوه على النار. إذا الحليب، الناس اللي عندهم مشكل مع الحليب الحيواني يستعملوا الحليب النباتي، لكن الناس اللي ما عندهمش مشكل، فالفكره ديال الغاء الحليب من النظام الغذائي انا ماشي معاها نهائيا. حنا واخا راه كيقولوا بان البقر يتناول الهرمونات او كذا وكذا، ولكن راه العظام ديالنا محتاجه لشي امور موجوده في الحليب. ف شنو نقول لكم، الحاجه اللي حطينا في يدينا راه كنحتاروا، ولكن الانسان غير ما يكثرش. الله سبحانه وتعالى قال لنا كلوا واشربوا ولا تسرفوا. اي حاجه ناكلوا منها غير شويه، غير القليل اللي غينفعنا، ما نبقاوش نكثروا هكذا. غادي نتجنبوا واحد الضرر كبير، مجموعه من الامور. كنخليو هذا الحليب هذا حتى كترتفع شويه الحراره ديالو. ما غاديش نستعمل المكونات دابا، فانا كنتسنى هذيك الحراره كترتفع تدريجيا حتى كيقترب باش يغلي. عاد كنضيف المكونات الاخرى. اذا شنو هي الكحه الجافه؟ هي او السعال الجاف، هي المرض مرض الكحه الذي لا يرتبط بوجود بلغم. البلغم هذه الكشكوشه اللي كتخرج في الحلق من الحلق، واحيانا كتكون واحد الحرقان، واحد الدغدغه في الحلق، فكتكون مزعجه، فيبدا الانسان بالسعال من اجل التخلص مما يزعج صدره، ولكن دون جدوى. اذا واحيانا هذا السعال هذا مرتبط غالبا بالتهاب في الحلق والقصبه الهوائيه، او حتى بعد استنشاق بعض المواد السامه كالدخان، وكذلك الغبار، وكذلك مواد اخرى. كذلك هذا النوع كيكون عند مرضى الربو، كتكون عندهم كحه جافه. وكاين الناس اللي عندهم امراض المعده عندهم كحه جافه، هذيك حاله اخرى ليس علاقه لها بالسعال. ومرضى حساسيه الانف والصدر كذلك كتكون عندهم الكحه الجافه. كذلك هناك اسباب اخرى، منها السعال الديكي، راه عنده واحد الكحه جافه كذلك، والتهاب الرئوي، فكيكون داك الانسداد في الرئه، الشيء اللي كيكون كيخلي الانسان يكح كحه جافه ومزعجه ولا يتخلص من البلغم، فكتكون داك الانسداد في الرئه كيكون شويه صعيب على المريض. اذا غادي نبداو في اضافه المكونات. حنا كنشوفوا داك الدخان كيطلع، هذا بمعنى انه الحراره ارتفعت مع الحليب. عندي 5 حبات من القرنفل. اذا وصفه القرنفل في الماء ما كتصلحش الكحه الجافه او السعال الجاف، هي كتصلح الكحه العاديه والخفيفه. هنا المكون الرئيسي والهام هو الكركم، الخرقوم بلدي. اما تاخذوا واحد النوعيه جيده، او لا تاخذوه اعواد وطحنوه. فهناك مجموعه من العطارين الحاليا راهم تيطحنوا الاعواد. كذلك اللي وجدوا طري، وهناك اعواد الكركم تباع طريه في بعض المحلات، خاصه الناس اللي كيعيشوا في اوروبا راه موجود. لا بحثوا عليه، هو راه مضاد حيوي قوي، منظف للرئه ومنظف للكبد. عجيب هذا الكركم، يخلصنا من الكحه الجافه وحتى الكحه الاخرى. فانا ما غاديش نضيف حاليا العسل حتى الاخر، نخليو هاد الامور هذه. كذلك الناس اللي ممكن يضيفوا القليل من عرق السوس، ممكن اضافه القليل من عرق السوس، فقط هذا القدر هذا
فهو كذلك مضاد حيوي ويعالج بحة الصوت. هناك ناس عندهم كحة مع بحة الصوت والتهاب في القصبة الهوائية، فهو كذلك يقوي المناعة. أنا ما غنضيفوش حاليا لأن هذا المشروب إن شاء الله بحول الله غادي نشربه فقط وقاية. يعني أنا كيعجبني هذا الشراب ديال القرنفل والكركم، عجيب ورائع ملي كنحليوه بالعسل. فإن شاء الله إلا جربتوها خذوا هذه الأمور يعني وقاية ناخذوها، ماشي بالضرورة حتى نمرضوا. فهي أكيد مفيدة للناس اللي عندهم هذه الكحة هذه، فيشربوا هذا المشروب هذا غادي يفيدهم بواحد الشكل كبير، والصدر ديالهم غادي يرطب. كذلك ممكن نعطوها الأطفال كنعطيوهم يعني قل من هذا الكاس هذا بطبيعة الحال. كنعطيهم يعني واحد الكاس صغير بزاف، يعني صغير يعني ماشي كبير، فكنعطيهم في الصباح وفي العشية. اذا اصبح هذا المشروب هذا جاهز. فغادي نحليه بطبيعة الحال بالعسل كما قلت لكم، وكناخذ مثل هذا الكأس هذا كل مرة بغيت نشربه غادي نشرب كأسان إلى 3 في اليوم. فهو رائع. أنا قلت للناس اللي عندهم يعني المرض غيضيفوا واحد القطعة من عرق السوس، روعة. كذلك للمدخنين أو الناس اللي انقطعوا على التدخين، لأن الناس اللي انقطعوا على التدخين كتجيهم الكحة كذلك الجافة بكثرة. إذا ما تنسوش يعني أخواتي أنكم تاخذوا زيت الزيتون دافئة مع القليل من العسل 3 مرات في اليوم. أحسن شراب وأحسن سيروب، أحسن علاج، يعني مليون في المئة. راه هو يعني للأطفال عفوا. فهو ناخذ زيت الزيتون دافئة، نضيفوا لها شوية عسل برتقال، ونعطوه للأطفال 3 مرات في اليوم. إذا كنتمنى باش إن شاء الله بحال الله تلقاو الشفاء العاجل. وما تنساوش الدكتورة زرقاء أعجبني، وإلى اللقاء.